مراته عنده منه ليها لريشه. احنا يا اخت صابرين، لحظه يا بابا، يا اخت صابرين، تاني بقول لك حكايه ام بندق دي معلش، انا اسف، انا اسف، ده وزر لينا كلنا. احنا ما شفناش ولا سمعنا لها فويس ولا كلام ولا حب زي ريشه، ولا حد طلع اتبلى عليها وشه وقال لها انت كده كده كده. نشيل وزرها ليه؟ هو اللي اخر الحقيقه مننا بسبب ان هو كان بيطلع علينا يسبنا. ولما الراجل ابتدى يفهم ريشه كان واجب علينا نعرفه ان احنا فاهمين. احنا ما بنبرقلوش ام بندق، احنا مش بنبرقها له، لان هي اساسا مش فيها اللي اتقال عليها. كل اللي بيحصل ده يا صابرين احنا مش قلنا عليه، يعني مش قلنا ان محلاوي بياخد فلوس وان ريشه بتاخد فلوس وان فلان بياخد فلوس. انتوا مصدقين ريشه كل شويه؟ لحظه يا بابا، بالله عليكم مش مصدقين ريشه كل شويه تقول براءة غدا براءة غدا؟ مفيش حاجه اسمها براءة غدا، لان هي اساسا ما فيهاش الحاجه دي. هنضحك على بعض. بالله ثواني بس يا صابرين، كل اللي بيتعمل دلوقتي مش احنا قلنا عليه في القنوات اللي كان زرطان بيطيرها لنا من من محل. مضمون الموضوع يا سالو، عايزه مضمون الموضوع. تضمني ان انت لما سمعت تقول للناس اللي عندي محلاوي ما تدخلوش هنا بعد ما الناس نزلت اعتذرت ما يتشتموش؟ ده مضمون الموضوع، محدش يغلط هنا، او يا ريت محدش يغلط عليهم بقى طالما ما بيغلطوش. احنا سيبنا المشكله الاساسيه ريشه وبندور على بنفرع المواضيع. ريشه زي خريان سبكوا، وريشه كانت بتسبكوا وبعد كده اتفضحت. هو ده موضوعكم. انما واحد داخل بيتك يقول لك انا بعتذر يا جدعان، انا اسف، محدش يزعل مننا. كل المتابعين قالت كده اقسم بالله، بس انا ما شفتوش. تضمنوا ان الناس دي لو ما دخلتش ما تتشتمش؟ انت بتتكلمي دلوقتي يا اخت سوزي، انت بتتكلمي عن نفسك ولا عن الكل؟ عشان ابقى فاهم.